مو مصعدني على ناس يجيبون يكبسون بينا، وكل واحد عنده خدمة 25 سنه، وناس ضباط يهنون بينا وينزلون بينا. مو هيك المبادئ، مو هيك الوطنية تنحسب، زين؟ ما حدا اهان. مو هاي، لا لا، هن ولكن انت هن باع، اقول لك شوف، بدي احكي لك حكايه، ما عليه. الوطنية اللي تمشي بيها انت هاي راجعه لك. احنا نعرف مبادئنا ونعرف احنا ضحينا وعندنا تاريخ وعندنا خلفيات اكثر منك. خلي يحترمون الناس الوطنيين. لا، ماكو اكثر. ترى انا ما اجامل. شوف، اقول لك الا مصطفى، لا اجامل على وطني ولا اجامل على قائدي ولا على تراب بلدي. تربيت على هالمنهج وموت ومتربي على مبادئ ابو عدي الله يرحمه صدام حسين، هيك تربيت. بس ما ننهان ضباطنا وتنهان مراتبنا، مصعد تهينونا وتستصغرونا، لا والله العظيم اسوق عليكم سوقاني. ترى انا مصطفى، انا اقول قدامك مصطفى، انا ما حد بالعب. مصطفى. حجي تسوق. مو هذا الحكي هذا. زين، معناتها اسمعها خيي قبل ما اسد اسد اسد. لا لا، بس خيي، بس خيي، لا لا، شوف، انا جاي بكل ادب واحترام. بالنسبه الرفيقه فاطمه، اللي يريد يوصلها فيتعداني، يلا يوصلها، والسلام عليكم ورحمة الله. روح بابا، تمشي لك، تمشي، انزل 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 انزل، امشي لك، امشي لك، عفطي تحداني، امشي لك، امشي مخربط. الكويت أرضنا، عاجلا أم آجلا راح نرجعها، ترجع لأهلها. زين عيني. والله عمي مدلل. اقول لك ما يطوبز. ايش هذا؟ والله عمي مدلل. اقول لك ما يطوبز.